على بالي تحبوا الوصفات الساهلين واللي ما يديوش بزاف الوقت، والاهم يجيو بزاف بنان، كيما هذه الكبده المشرمله مع الروز تجي بزاف بنينه وما تديش الوقت. نسبقوا نديروا الدرسه. درت حبه طماطم نحيولها هذاك اللب تاعها، درت شوية تاع الملح، شوية فلفل كحل، رشه تاع الكمون، ورشه مليحة تاع الثوم poudre، sinon ديروا 3 فصوص تاع الثوم يكونوا كبار شوية، ودرت مغرفه ونص فلفل احمر، وزدت شوية تاع الكوري. انا نشتي نديرو، اللي ما عندهاش ولا ما تشتيش ما ديرش. درت فنجان تاع الماء ونروح نميكسيهم مليح، ونجي نطيب الكبده في مقلة درت فيها شوية زيت، نشوحها برك، يعني ماشي لازم نطيبوها، يعني نص طياب كيما راكم تشوفوا، باش من بعد ما تفتسناش في وسط la sauce، تبقى شاده روحها. نحيو هذيك الكبده ومن بعد نجيبو هذيك الدرسه نديروها في المقله ونقليوها مليح بالشكل اللي راكم تشوفوا فيه، يعني واحد 5 دقائق. هنا بعد ما تقلات مليح نعاود نرجع هذيك الكبده، نزيد نقليهم شوية باش تشرب لنا البنه تاع هذيك الدرسه. ومن الاحسن هذيك الدرسه ديروا فيها الثوم حب، يعني احسن من البودر. هنا زدت شوية تاع الماء، يعني واحد الفنجان باش تجينا شوية la sauce هذه ماشي ناشفة، ونخلطها ونزيد نخليها ثاني يعني تزيد تكتك شوية، هذا مكان، ونغلق عليها يعني واحد 5 دقائق. وفي الاخر ضفت نص مغرفه صغيرة تاع الخل، نخلطها. وهنايا كبده تاعي راهي واجدة كيما قلت لكم، في وقفه توجد، يعني même pas نص ساعة راح توجدوا غداكم. نزلت لها رشه مليحة تاع الدبشه ولا معدنوس، ديروا واش تحبوا، انا نحب نضيف الدبشه توالم بزاف مع الكبده. وهنايا طابت. نفوت للروز، درت كاس تاع الروز ونغسلوه بالماء مليح، نحيولو هذاك النشا، ومن بعد نصفيوه. انا حبيت نوريلكم الكيل، يعني درت كيلة روز بزوج كيلات تاع الماء. ومن بعد نضيف هذاك الروز، نحركو شوية وندير الملح. وهنايا حبيت الروز تاعي ما يجيش ابيض، حبيته يجي شوية صفر. ما كانش عندي كركم وحده، عندي غير الكوري، وليت درت شوية، ونغلقوا عليه ونخليوه يطيب واحد 10 دقائق بالشكل اللي راكم تشوفوا فيه. ما يديش بزاف الوقت كما تعرفوا، يعني ما بين الكبده والروز هكذا même pas 20 دقيقة راح توجدوهم. وهنايا الطبق تاعي راهو واجد، بزاف ساهل وبزاف بنين كما راكم تشوفون. نتمنى تكون هذا الوصفة عجبتكم، وبسلامه الى فيديو قادم.